Bon, السلام عليكم. Je pense c'est la fin du deuxième point تاع les éducateurs sportifs premier degré. On tient à remercier l'expert اللي جا من الجزائر باش يدير لنا la formation, monsieur شنافي مهدي. حبينا نقولوا كلمة حق عليه, c'est-à-dire يعني ليست من باب المبالغة ولا كذب ولا اللي راه يدرس في التعليم على بالو بالشيء هذا, واللي ما راهش في التعليم c'est-à-dire على بالو واش كاين. يعني عنده كما يقولوا نفس طويل فيما يخص sérieux, مليح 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 لواحد الدرجه, خاطر شفناها كاينين هنا اللي جاو يديروا la formation هذو مع les autres disciplines يخرجوا قبل من الوقت, يروحوا قبل من الوقت. La preuve, اليوم ما خلصش même pas ساعه, عندنا juste 2 heures اليوم, كاين 45 minutes ولا une demi-heure خلاص خرجوا روحوا. يعني هو بقى حتى la dernière minute تاعو. Alors يعطيك الصحة شيخ pour la formation. أنا جاي فارس. كريم. Bon, باسم النادي الرياضي نتاعي امل شباب بجاية نعطيها للشيخ تاعنا الكبير هذا تاع اللي يجي يدير la formation, اعطيها للشيخ. Donne la parole لشيخنا. نعم. سنك la parole للشيخ. دروك يا شيخ نعطيو الكلمة لك, كاش ما حبيت تقولنا تفضل يا شيخ. Bon, اول ببدء نشكركم على la patience اللي كنتو حاطينها معايا, ماشي باش faut patient مع l'enseignant و l'enseignant يكون patient مع les étudiants تاعو. J'espère برك نكون قد القيمة في ال niveau اللي كنتو تسناو فيه, وان شاء الله يكونوا برك المعلومات اللي عطيناهم لكم واللي تبادلناهم, ما انا تعلمت من عندكم, اللي تبادلناهم يكونوا مفيدين لكم ولينا. انا معاكم قال راني نتعلم. OK, toujours on est toujours en train d'apprendre. وبارك الله فيكم, يعطيكم الصحة. الشيخ ملاقة الخمسة. الله يسلمك. قسمت هذا الخلاص. قسمتهم, ما عندي انا. يعطيكم الصحة. صحة شيخ, بارك الله. طريق السلامة. سيدي رايح.